السلام عليكم يا شباب، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. عيد سعيد عليكم، يا رب تكونوا استمتعتوا في العيد كده. انا حبيت ان انا يعني اختم لك العيد كده بطريقه بسيطه ويعني اروق عليك بمعنى صح. طيب احنا النهارده المفروض ان احنا هنراجع على يونت 1 وهحل معاك كام سؤال كده معينين على الاكسيديشن والريدكشن في الاخر، ولو الوقت سمح كده يعني الفيديو ما بقاش طويل قوي ممكن احل معاك على اليونت كلها عادي. طبعا بس انا بحبك، مش بعايرك والله، بس بص انا بعمل اللي عليا وزياده، بس انت ذاكر. طيب بص يا سيدي، احنا النهارده ان شاء الله هلخص لك الدنيا جدا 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 وهيسرها لك على قد ما اقدر. بس كل اللي عليك ان انت تجيب كشكولك وقلمك الجميل وتبدا تكتب معايا. اتفقنا؟ انا همشي لك الدنيا ببساطه ولذاذه وكل مرونه. كان- معلش وقع مني لحظه واحده. طيب، فانا زي ما قلت لك انا همشي لك الدنيا بكل لذاذه ومرونه، وبص هبسطها لك على قد ما اقدر. طيب، انت لو جيت بصيت كده هتلاقيني ان انا مجهز لك البوستر كالعاده. اتفقنا؟ ده هتلاقي ان هو الملخص بتاع يونت 1. اتفقنا؟ هتلاقيه في الديسكربشن بتاع الفيديو ان شاء الله، وهتلاقيه كمان نازل على الجروب بتاع الواتساب بتاعنا. اتفقنا؟ هتلاقيني برضه حاطط لك رقمي موجود اهو، انا مش لسه حاطه لك اهو، رقمي هناك اهو. وانت بس ابعت لي على الواتساب وان شاء الله حد من التيم هيدخلك الجروب بتاعنا. او ممكن تلاقيه على بيج الفيسبوك برضه، واعمل لنا فولو. ما تنساش طبعا تشترك في القناه علشان يعني يوصلك كل المراجعات وانت قاعد في بيتك. شوف يعني فيش روقان اكتر من كده. طيب بص يا سيدي، سيبك من البوستر بقى، يعني زي ما عودتك كده انا اصلا مش يعني انا بس مش هفتحه، انا بس حبيت اوريه لك ازغلل عينيك كده عشان تفتح الديسكربشن تحمل البي دي اف، وان شاء الله خير. تعالى بقى ايه، نبدا كده نشرح واحده واحده ونبسط الدنيا. ثانيه بس اظبط القلم بتاعي وكله يعني هيبقى تمام بعد كده. طيب بص يا سيدي، احنا عندنا ادي لسه. طيب ليسون 1 طبعا كان بيتكلم عن ايه؟ كان بيتكلم عن طبعا قبل ما ابدا في ليسون 1 طبعا عارف ان اليونت دي درسين. اوعى تكون يا ولا مراكم وعايش كده من غير ما تبقى عارف حتى المنهج بيقول ايه. عيب عليك تكبير. طيب بص يا سيدي، احنا عندنا ليسون 1 بيتكلم عن حاجه اسمها تايبس اوف كيميكال رياكشن، انواع التفاعلات الكيميائيه. طبعا احنا عندنا كام تفاعل او عندنا كام نوع؟ عندنا ثلاثه. عندنا حاجه اسمها thermal decomposition، حاجه اسمها substitution reaction، وحاجه اسمها oxidation and reduction. اتفقنا؟ احنا هنمشيهم خطوه خطوه كده وان شاء الله كله يبقى تمام. تعالى نبدا كده. مثلا يعني ايه اصلا كيميكال رياكشن؟ لو تفتكر كده احنا كنا بنقول معنى كلمه كيميكال رياكشن. استنى اقول، ادي كيميكال رياكشن. بص يا سيدي، احنا عندنا كيميكال رياكشن زي ما قلت لك، ده معناه ان انا هبدا اكسر البوند الموجوده في الكيميكال كومباوند اللي هنا، وابدا اكون بوند جديده الناحيه الثانيه. فاكر كده كنا بنقول اي رياكشن فيه سهم في النص. احنا عندنا اللي قبل السهم ده، فاكر كنا بنسميه ايه؟ رياكتنت. طب اللي الناحيه التانيه ده كنا بنقول عليه ايه؟ برودكت. فانا طبعا كنت بقول في التعريف بتاع الكيميكال رياكشن ان انا بكسر البوند اللي ما بين الرياكتنت علشان اكون بوند جديده ما بين الايه؟ ما بين البرودكت. يبقى انا عندي كده ايه هو تعريف الكيميكال رياكشن؟ ان انا اعمل بريك داون للبوند بتوين رياكتنت اند فورمينج نيو بوند بتوين مين؟ بتوين البرودكت. جميل؟ يعني اكسر البوند اللي قبل السهم واكون بوند جديده بعد السهم. اتفقنا؟ طيب ثانيه بقى ايه، عشان انا هحتاج البورد كلها معلش. اكتب ورايا، خلي عندك دم واكتب، يعني مش هبقى بكتب لوحدي. بص يا سيدي، احنا كان عندنا اول نوع من انواع الكيميكال رياكشنز كان حاجه اسمها ثيرمال ديكومبوزيشن. طيب الثيرمال ديكومبوزيشن زي ما قلت لك كده، ايه اللي هيميزه او انا اقدر اعرف منين ان ده ثيرمال ديكومبوزيشن؟ بص يا سيدي، اي ثيرمال ديكومبوزيشن في الدنيا هتلاقي فوق السهم بتاع الرياكشن كده في موجود مثلث. المثلث ده احنا بنسميه ايه؟ بنقول على طول ان ده هيت. يبقى انا عارف منين ان التفاعل ده ثيرمال ديكومبوزيشن؟ هلاقي دايما فوق سهم الرياكشن موجود مثلث كده. المثلث ده على طول هقول ان هو ايه؟ ان هو هيت. جميل؟ جميل. بص يا سيدي بقى، احنا عندنا في الثيرمال ديكومبوزيشن في 5 تفاعلات. جميل؟ انت المفروض تبقى عارف لي عنوان التفاعل نفسه والالوان اللي موجوده. انت تبقى شاطر كده وبتكتب معايا. تسلم ايدك. طيب بص يا سيدي، مثلا عندك اول رياكشن، قال لك لو انا جبت دلوقتي حاجه اسمها ميتال اوكسايد وبدات ان انا اسخنه، قال لك هيطلع الميتال لوحده
والاكسجين نار. جميل. يبقى انا عندي كده اول تفاعل، اجيب ميتال اوكسايد وابدا اسخنه فيطلع لي ميتال وايه تاني واكسجين. طيب زي مين؟ قال لك الميتال اوكسايد اللي عندنا حاجه اسمها ميركوريك اوكسايد. طيب الميركوريك اوكسايد بمجرد ما هتسخنه هيطلع لك حاجه اسمها ميركوري بلس مين؟ بلس اكسجين. اتفقنا؟ طيب تعالى نكمل. قال لك بص يا سيدي بقى، طب لو انا عايز اعرف الكيميكال فورمولا بتاع كل واحد من دول، بص انت عندك الميركوريك اوكسايد ده هتلاقي ان هو HgO. اتفقنا؟ وحط 2 هنا لاجل البالانس، وشد خط كده وادي سهم الرياكشن. قال لك الميركوري هتلاقي ان هو Hg والاكسجين هيبقى O2. وهتلاقي في سهم دايما بنحطه جنب اي جاز في الدنيا. دلوقتي احنا لو جينا عملنا الرياكشن ده جوه بيكر، اتفقنا بيكر ده اللي هو مثلا كوبايه، هل الاكسجين هيفضل موجود جوه الكوبايه ولا الاكسجين هيبدا يطير في الجو؟ طبعا الاكسجين هيطير في الجو. اتفقنا؟ فعشان كده بنحط جنبه السهم اللي فوق ده. ده معناه هيحصل ايفولف بمعنى تصاعد للاكسجين. جميل. جميل. طب بالنسبه للالوان بقى، بص يا سيدي انا عندي الميركوريك اوكسايد ده او ال HgO، قال لك يا سيدي ان لونه ايه؟ لونه احمر. طب بالنسبه لل Hg، قال لك ال Hg ده لونه سيلفر. يبقى انا عندي اول رياكشن، عندي ميتال اوكسايد، ابدا ان انا اسخنه فهيطلع لي ميتال واكسجين. زي مين؟ زي الميركوريك اوكسايد، وده لونه كان احمر، بمجرد ما اسخنه هيطلع لي ميركوري لونه سيلفر، وايه تاني؟ واكسجين جاز ايفولف. اتفقنا؟ طيب ده اول رياكشن. بالنسبه لتاني رياكشن، قال لك لو انت جبت حاجه اسمها ميتال هيدروكسايد. الميتال هيدروكسايد بمجرد ما هتسخنه هيطلع حاجه اسمها ميتال اوكسايد، وايه تاني؟ وهيطلع معاك ووتر فيبر. اتفقنا؟ طيب تعال نشوف زي مين. قال لك دلوقتي انت عندك الميتال هيدروكسيد ده زي حاجه اسمها كبر هيدروكسيد. طيب الكبر هيدروكسيد ده بمجرد ما انت هتبدا تسخنه كالتالي هيطلع لك كبر اوكسيد، وايه تاني؟ ووتر فيبر. اتفقنا؟ طيب دلوقتي لو انا عايز اكتب بقى الفورميلا، قال لك كالتالي، انت عندك كبر هيدروكسيد ده اللي هو CuOH2. اتفقنا؟ بمجرد ما نسخنه هيطلع لك CuO بلس H2O. وطبعا ال H2O او الوتر اللي هنا دي جاز، فهتبدا ان هي يحصل لها ايه؟ يحصل لها ايفولف. يبقى انا عندي كده كالتالي، عندي الكبر هيدروكسيد بمجرد ما اسخنه يطلع لي كبر اوكسيد، وايه تاني؟ ووتر فيبر. جميل. طب بالنسبه للكبر هيدروكسيد ده لونه ايه؟ قال لك الكبر هيدروكسيد ده لونه ازرق. لكن انت عندك الكبر اوكسيد ده لونه ايه؟ ده لونه بلاك، لونه اسود. اتفقنا؟ يبقى انا كده هبدا ان انا ابقى مسبب بالنسبه لي حاجه. الكربون اوكسيد ده هيتكرر معاك كذا مره، يعني هيتكرر معايا مرتين كمان دلوقتي، او مش مرتين، هيتكرر معاك 3 مرات لان هو كمان موجود في الاكسيديشن اند ريدكشن. الكربون اوكسيد دايما لونه اسود. الكربون اوكسيد اسمه البلاك اوكسيد ولونه اسود. اتمنى ما تنساش المعلومه دي. طيب تعال نكمل. عندك بقى بعد كده الناحيه الثانيه، ثالث مثلا رياكشن، عندنا حاجه اسمها ميتال سلفيت. هيطلع حاجه اسمها ميتال اوكسيد وحاجه اسمها سلفر تريوكسيد. وطبعا السلفر تريوكسيد ده هو كمان هو جاز، فاحط جنبه السهم بتاع الايه؟ الايفولف. اتفقنا؟ طيب تعال نشوف. الميتال سلفيت زي مين؟ زي حاجه اسمها كبر سلفيت. طيب الكبر سلفيت بمجرد ما هيبدا ان هو يسخن هيطلع لك كبر اوكسيد، وهيطلع لك جاز اسمه ايه؟ سلفر تريوكسيد. اتفقنا؟ طب بالنسبه للفورميلا بتاعته، الكبر سلفيت ده اللي احنا بنقول عليه CuSO4.
وانت لسه متفقين حالا ان الكبر اوكسايد ده اللي هو مين؟ السي او. طب السلفر تراي اوكسايد بقى بتتكتب ازاي؟ اس او 3. واعمل سهم لفوق كده. يبقى انا عندي كده كبر سلفيت سي يو اس او 4 اتفقنا، الكبر اوكسايد سي يو او اتفقنا، والسلفر تراي اوكسايد اللي هو الاس او 3. طب بالنسبه للالوان بقى، انت عندك الكبر سلفيت ده لونه بلو. طب بالنسبه للكبر اوكسايد، طبعا انت بني ادم شاطر جدا والله اكبر عليك، يعني بص نبخرك كده يا ولد، وقلت لي طبعا ان هو بلاك، لان انا لسه متفق معاك حالا ان هو هيتكرر كذا مره. اتفقنا؟ قلتها. كداب والله، لا كداب باين عليك، وشك بيقول ان انت كداب. هسألك كمان شويه، الكبر اوكسايد لونه ايه؟ ها جدع، بلاك. اتفقنا؟ طيب عندك بقى بعد كده برضو، مش بص يا سيدي، رقم 4 بقى عندنا حاجه اسمها ميتال كربونات. طيب الميتال كربونات بمجرد ما نبدأ نسخنه هيطلع نفس الكلام، ميتال اوكسايد. اتفقنا؟ ويطلع معاه حاجة اسمها كربون دايوكسيد جاز. والكربون دايوكسيد هو كمان جاز، فهنحط جنبه سهم الايه؟ سهم لفوق كده. اتفقنا؟ طيب تعال نشوف. طب انا عندي الميتال كربونات زي مين؟ زي حاجة اسمها كبر كربونات. طب الكبر كربونات بمجرد ما انا هبدأ اسخنه هيطلع لي كبر اوكسايد اللي هو ميتال اوكسايد يعني، ويطلع لي ايه؟ ثانية يا ولد، انا مش عايز ابوظ البورد لو سمحت. استنى. فيطلع لي حاجة اسمها كبر اوكسايد، وحاجة اسمها كربون دايوكسيد جاز. اتفقنا؟ طيب بالنسبة للفورميلا بقى، الكبر كربونات ده اللي هو CuSO3. اتفقنا؟ طب بالنسبة للكبر اوكسايد ده CuO. تمام؟ والكربون دايوكسيد اللي هو CO2. عشان لسه لك ارجع لك، الكبر اوكسايد ده لونه ايه؟ جدع بالك، شفت حفظتها ازاي؟ مش تنساها ابدا. يبقى انا عندي كده الكبر اوكسايد بمجرد ما تسمع اسمه كده يبقى على طول هو لونه ايه؟ بلاك بالظبط كده، شاطر. فانا عندي بقى الكبر كربونات هو لونه جرين. لكن بالنسبه للكبر اوكسايد انت شاطر وقلت بلاك، فخلاص مش هنكتبها. خامس رياكشن عندك حاجه اسمها ميتال نايتريت. اتفقنا؟ الميتال نايتريت بمجرد ما انا هبدا اسخنه هيطلع لك حاجه اسمها ميتال نايترايت، وكمان يطلع جنبك كده اكسجين جاز. جميل. جميل جدا. الميتال نايتريت والميتال نايترايت ده مش عارف هتفتكرها ولا لا. فاكر الحته بتاعت لا انا مش كريم انا كرم؟ هو نفس الحته بالظبط، لا انا مش نايتريت انا نايترايت. اتفقنا؟ فما تتلخبطش. استنى اهو بص. كريم بس حبيبي، والله امال في كريم يا حبيبي. اهلا يا كريم، مش عايز اعرفه بس يا كريم، بس يا حبيبي. سمعتها؟ تعال نكمل بقى. بص يا سيدي، فانا زي ما قلت لك انا عندي الميتال نايتريت ده NO3، لكن الميتال نايترايت NO2. اتفقنا؟ طيب عامة الميتال نايتريت ده زي حاجة اسمها صوديوم نايتريت. لكن عندك الميتال نايترايت زي حاجة اسمها صوديوم نايترايت. اتفقنا؟ وطبعا الأكسجين هيبدأ يحصل له ايفولف. اتفقنا؟ طيب تعالى نكتب الفورميلا. بص يا سيدي، الصوديوم نايتريت ده زي ال NaNO3، لكن الصوديوم نايترايت ده NaNO2. اتفقنا؟ بلس ادي O2. جميل. تعال نقول الالوان بقى. انت عندك طبعا الصوديوم نايتريت ده لونه ايه؟ ده لونه وايت، لكن الصوديوم نايترايت ده لونه يلو شويت.
اتفقنا؟ ده كده بالنسبه لي البورد دي كلها ثيرمال ديكومبوزيشن. اتفقنا؟ هديك دلوقتي كام معلومه بسيطه كده اتمنى ان انت ما تنساهمش. خد سكرين شوت اولا قد الدنيا. استنى بقى هغير البورد واخد بق ميه وارجع لك لحظه واحده. خدت السكرين شوت يا عم وانا شربت بق ميه خلاص. يلا نكمل بقى. بص يا سيدي احنا خلاص خلصنا الثيرمال ديكومبوزيشن زي ما قلت لك، بس انا عندي كام نقطه بسيطه كده هتفرق معاك وانت بتحل جدا. اتفقنا؟ لما يجي يقول لك مثلا how to detect، ازاي تقدر تتعرف على مين بقى؟ مره مثلا على الاكسجين، مره على الكربون دايوكسيد، ومره على الهيدروجين جاز. لما اجي اقول لك مثلا how to detect oxygen gas، هتقول لي والله ان هو بيعمل increase the glowing of matchstick. يعني ايه الكلام ده؟ قال لك ان هو بيبدأ يزود النار بتاعت عود الكبريت. طبعا احنا لو نفتكر كده خدنا زمان واحنا صغيرين كنا بنقول ان الاكسجين ايه doesn't burn but help in burning. هو ما بيولعش بس بيساعد على ايه؟ بيساعد على الاشتعال. جميل. طيب بالنسبه للكربون دايوكسيد برضو خدنا كده في تانية اعدادي لو تفتكر ان هو كان بيعمل تربد ذا كلير لايم ووتر، بيعكر ميه الجير. اتفقنا؟ طب بالنسبه للهيدروجين جاز كنا بنقول ان هو بيرن ويز بوب ساوند. طيب ايه تاني مهم برضو اعرفه؟ بالنسبه للايرباج يجي يسالك ازاي الايرباج بتشتغل. بص يا سيدي انا عندي الايرباج بتشتغل عن طريق ان بيحصل جوه ديكومبوزيشن لكومباوند كان اسمه ايه؟ كان اسمه صوديوم ازايد. طيب الصوديوم ازايد ده كان بيحصل له ديكومبوزيشن عن طريق ان كان بيحصل حاجه اسمها الكتريك سبارك. الكتريك سبارك او شراره كهربائيه كده كانت بتبدا تفك الصوديوم ازايد ده لحاجتين، لصوديوم وايه تاني ونيتروجين جاز. وطبعا بما ان قلنا هنا جاز يبقى النيتروجين على طول هيحصل له ايه؟ ايفولف. بالظبط كده الله ينور عليك. طب بالنسبه بقى للفورميلا انت عندك الصوديوم ازايد ده بنقول 2 ان ايه؟ ان 3. جميل. او لما يحصل له الالكتريك سبارك يطلع لك 2 صوديوم و 3 نيتروجين جاز. جميل. وادي الايفولف. يجي يسالك طب مين بقى اللي بيبدا يملى الايرباج اصلا؟ طبعا انا عندي النيتروجين علشان هو الجاز. لما بتيجي تنفخ بالونه بتملاها طوب ولا بتملاها جازز؟ بتملاها جازز طبعا. الصوديوم ده طوب لكن عندك النيتروجين ده جاز. اتفقنا؟ فهو ده طبعا اللي بيملى الايه؟ اللي بيملى الايرباج. يجي يسالك سؤال مهم بقى، طب انت عندك الايرباج دي بتتملي في وقت قد ايه؟ طبعا هي بتتملي في 40 ملي سكند. اتفقنا؟ انا مش عارف بكتب ايه اصلا. 40 ملي سكند. اتفقنا؟ طيب ايه تاني؟ عندك بعد كده بقى ندخل في الرياكشن التالت، او ممكن والله انا خليني جدع معاك. خليني جدع معاك كده وبص. يلا يا عم اوريك سؤال مثلا بيجي ازاي. يجي يرسم كده. بص يا سيدي صلى على النبي. يجيب لك ادي تيوب اهو. اتفقنا؟ ويقول لك كده مثلا انا عندي هنا، يقول لك انا عندي هنا ريد كومباوند. ويقول لك حصل كالتالي، انا جبت الريد كومباوند ده وبدات ان انا اعمل له هيتنج. بدات اسخنه. عايز اعرف مين هو الريد كومباوند وهاو تو ديتكت ذا ايفولفد جاز. اتفقنا؟ عايز اعرف مين الريد كومباوند ده وازاي اقدر ان انا كلاب المنطقه بتتخانق بس ما يهمكش ما يشغلكش الحاجات دي. رفاهيات رفاهيات. يجي يقول لك انا ازاي دلوقتي اقدر ان انا اعرف الريد كومباوند ده ومين الايفولفد جاز، مين الجاز اللي هيبدا يطلع من التيوب كده. اتفقنا؟ يقول لك هنا مثلا اكس. عايز اعرف مين اكس ده. طب انا راجل شاطر انا عارف ان انا ما عنديش غير ريد كومباوند واحد اللي هو مين؟ لو عندنا حاجه اسمها الميركوريك اوكسايد. فانت زي الشاطر كده تقوم جاي قايل لي والله ده 2 اتش جي او. واول لما هتعمل له هيت هيطلع لك ايه؟ هيطلع لك ميركوري وايه تاني؟ واكسجين جاز. حلو قوي. بص كده مين الجاز اللي طلع؟
اكسجين. فانت عندك كده هتقوم قايل لي والله طب ده الاكسجين جاز ده احنا بنعمل له ديتكت عن طريق ان هو بيعمل انكريز ايه؟ انكريز ذا جلوينج، بيبدا ان هو يزود التوهج بتاع ايه؟ بتاع النار. اتفقنا؟ فهي دي فكره الاسئله الشائعه قوي يعني، اللي هو بتبقى موجوده كتير يعني. اتفقنا؟ طيب بس كده، ده كده كل حياتنا عن الثيرمال ديكومبوزيشن. انت مش هتحتاج اي حاجه تانية، بس انت ذاكر الحاجات دي. اتفقنا؟ طيب عندك بعد كده بقى حاجه اسمها substitution reaction. طيب السبستيتيوشن ده احنا بنقسمه لجزئين كده. جميل. طيب قبل ما اقسمه لجزئين كده تعال نبص كده. السبستيتيوشن رياكشن ده بيعتمد على جدول كده، مش عارف هو ظاهر في الكاميرا ولا لا والله، بس نحاول. شايف الجدول ده؟ احنا عندنا الجدول ده احنا بنسميه الكيميكال اكتيفيتي سيريز. اتفقنا؟ او السي اس. احنا عندنا هنا بنعتمد على الجدول ده علشان نعرف مين اللي هيبدا يتفاعل مع الهيدروجين ومين لا. طيب تعال نبص بصه كده. مين اقوى واحد؟ يعني هقول لك المعلومات المهمه اللي انت لازم تبقى عارفها عن الجدول. مين اقوى واحد في الجدول ده؟ طبعا انا عندي، استنى بس كده، عندي البوتاسيوم ده اقوى واحد. اتفقنا؟ طب مين تاني اقوى واحد؟ طبعا الصوديوم. طب اجي اسالك بقى، طب مين هم اللي احنا بنحسبهم ضعاف؟ قال لك بص يا سيدي، احنا بنيجي عند الجدول ده كده ونبدا نقسمه نصين، جزء فوق الهيدروجين ونص تحت الايه؟ تحت الهيدروجين. اتفقنا؟ طيب الجزء اللي تحت الهيدروجين ده كم واحد؟ قال لك انت عندك 5: الكبر والميركوري والسيلفر والبلاتينيوم والجولد. شايف الخمسه دول؟ لو جيت شفتهم جنب اي رياكشن فيه هيدروجين على طول هقوم مدي واحده ايه؟ نو رياكشن. يبقى انا زي الشاطر كده هاجي ابص على الكيميكال اكتيفيتي سيريز وافتكر مين اقوى اليمنت موجود في الكيميكال اكتيفيتي؟ هو البوتاسيوم. طب مين هم الضعاف؟ عندنا 5: كبر، ميركوري، سيلفر، بلاتينيوم، واضعف واحد في الجدول هو مين؟ هو الجولد. والخمسه دول ما بيقدروش ان هم يبدلوا الهيدروجين، فعلى طول لو حطيتهم في تفاعل معاه هيديك واحده ايه؟ نو رياكشن. بالظبط كده. وانت شاطر اكيد ثبتت الدنيا وكتبت معايا. طيب تعالى بقى، بعد ما خلاص فهمنا ان السبستيتيوشن رياكشن بيعتمد على حاجه اسمها الكيميكال اكتيفيتي سيريز، تعالى نبدا نقسمه للنوعين بتوعه بقى. انت عندك حاجه اسمها سمبل سبستيتيوشن، وعندك حاجه تانية اسمها دبل سبستيتيوشن. طيب سمبل ودبل. ايه هو السمبل سبستيتيوشن؟ انا عندي هنا element بيتفاعل مع ايه؟ بيتفاعل مع كومباوند. اتفقنا؟ لكن انت عندك في الدبل سبستيتيوشن بلاقي كالتالي: كومباوند بيتفاعل مع، اصلا استنى ما تمسحش بقى كلمه دبل ما تبقاش رخم. عندك كومباوند بيتفاعل مع كومباوند، فيبقى انا عندي السمبل سبستيتيوشن زي ما قلت لك element بيتفاعل مع كومباوند، لكن الدبل كومباوند مع ايه؟ مع كومباوند. 1 مع 2 وهنا 2 مع 2. اتفقنا؟ اتفقنا. طيب تعال نكمل. دلوقتي انا عندي السمبل سبستيتيوشن ده فيه كام رياكشن؟ فيه كذا واحد، بس انا هبسطها لك كده. انا عندي كالتالي: طالما انا ما شفتش ولا كبر ولا ميركوري ولا سيلفر ولا بلاتينيوم ولا جولد ولا واحد من الخمسه دول مع الهيدروجين، على طول هقوم مدي واحده ايه؟ نو رياكشن. اتفقنا؟ يعني لو لمحت واحد من الخمسه دول على طول اقول ان مش هيحصل تفاعل اصلا. غير كده هعلمك ازاي. بص يا سيدي، دلوقتي مثلا كان عندك اول رياكشن لو انا فعلت الصوديوم مع الووتر. الصوديوم مع الووتر كان بيطلع لنا حاجه اسمها صوديوم هيدروكسيد وهيدروجين جاز، وكمان بيطلع ايه؟ بيطلع هيت. اتفقنا؟ وخلي بالك هتلاقي الهيدروجين جاز ده دايما ايه؟ ايفولف. تمام؟ طيب ده كان اول تفاعل. انا عندي الصوديوم ده طبعا ده ميتال عليه بوزيتيف، هيدروجين بوزيتيف واكسجين ايه؟ نيجاتيف. جميل؟ فهتلاقي ان هو الناحيه الثانيه كون لك صوديوم وماسك في هيدروكسيد اللي هي ايه؟ اللي هي نيجاتيف. اتفقنا؟ فده سمبل سبستيتيوشن. طب تعالى مثال تاني. عندك دلوقتي مثلا لو انا جبت مثلا، ده طبعا انا عندي هنا اكتيف ميتال اتفاعل مع الووتر، لكن هنا لو انا جبت بقى مثلا اكتيف ميتال فعلته مع دايليوتد اسيد، يعني انا قلت لك مثلا زنك يتفاعل مع HCl، تمام؟ هيطلع معاك ZnCl2 اللي هو زنك كلورايد، وايه تاني؟ وهيدروجين جاز ايفولف. اتفقنا؟
طيب ايه تاني؟ قال لك مثلا لو انا دلوقتي جبت مثلا الومنيوم، الالومنيوم اول لما يبدا يتفاعل مع ال HCl هينتج لك حاجه اسمها الومنيوم كلورايد وهيدروجين جاز. وطبعا البالانس هنا رخم شويه، فاتمنى ان انت تحفظه 2 6 2 3. جميل. وطبعا الهيدروجين جاز ايفولف، والاسيد ده ايه؟ دايليوتد، يعني متخفف بميه. طب بالنسبه لو انا جبت مثلا ميتال زي الكبر وفعلته مع دايليوتد اسيد، قال لك على طول هتلاقي ان هو ايه؟ هيديك واحده نو رياكشن. طب اشمعنى؟ فاكر لو جيت بصيت كده، مش الكبر ده موجود تحت الهيدروجين بالظبط؟ واحنا اتفقنا اي حاجه موجوده تحت الهيدروجين على طول بتدينا واحده ايه؟ نو رياكشن. اتفقنا؟ اتفقنا. طيب خلي بالك بقى، عندك الرياكشن بتاع الالومنيوم مع الدايليوتد اسيد اصلا ده ليه اصلا بطيء؟ يعني ليه التفاعل ده؟ يجي يسالك هو ده فيه ليه سلو رياكشن؟ هتقول لي والله علشان في طبقه اسمها الومنيوم اوكسايد اتكونت، فانا عندي الطبقه دي هي اللي بتخلي الرياكشن ايه؟ سلو. يبقى انا عندي كده لما اجي اسالك جيف ريزون هو ليه الرياكشنز دايما بتاعت الالومنيوم بطيئه، هتقولي عشان في طبقه اسمها الومنيوم اوكسايد والطبقه دي بطيئه وهي اتكونت. اتفقنا؟ الطبقه دي بتتكون لما بنسيب الالومنيوم موجود في الجو بيتفاعل مع الاكسجين، فبيخلي التفاعل بعد كده بطيء. اتفقنا؟ طيب عندك بعد كده اخر تفاعل في السمبل سبستيتيوشن، لو انا جبت ميتال زي المغنيسيوم وحبيت ان هو يعمل سبستيتيوت لميتال جوه كومباوند اللي هو الكبر سلفيت، هيحصل كالتالي، مش ده بوزيتيف وده بوزيتيف ونيجاتيف؟ البوزيتيف طبعا هيخش ياخد مين؟ ياخد النيجاتيف، فتبقى عندك الشكل كالتالي، يطلع لك مغنيسيوم سلفيت وايه تاني؟ وكبر ميتال. خلي بالك بقى عشان هنا في لون، الكبر ميتال ده بنقول عليه ان هو ريد بيبتي، راس بلونه احمر. اتفقنا؟ يبقى انا عندي كده اول لما المغنيسيوم يتفاعل مع الكبر سلفيت هيطلع لي مغنيسيوم سلفيت ويطلع لي ريد بيبتي اللي هو مين؟ الكبر ميتال. اتفقنا؟ ده كده كله السمبل سبستيتيوشن، اتمنى ان هو يكون سهل عليك كده. طب بالنسبه للدبل بقى، الدبل انت عندك فيه 3 رياكشنات، كل واحد فيهم ليه اسم. يعني انت عندك مثلا اول واحد اللي هو نيوتراليزيشن رياكشن، والنيوتراليزيشن ده يهمني جدا ان انت تبقى عارف التعريف بتاعه. طيب النيوتراليزيشن رياكشن هتلاقي ان ده رياكشن ما بين مين ومين؟ ما بين اسيد مع الكالاي، وينتج لك حاجتين، سولت وايه تاني؟ ووتر. يبقى انا عندي كده ايه هو تعريف النيوتراليزيشن رياكشن؟ ده رياكشن بتوين اسيد اند الكالاي، تمام، فورمينج ايه؟ سولت اند ووتر. يعني انا عندي ده رياكشن هيفاعل ما بين اسيد وبيز ويطلع لي ملح وميه. فانا زي مين كده؟ قال لك بالظبط زي لما تيجي تفاعل الصوديوم هيدروكسيد وده الكالاي مع ال HCl وده هيدروكلوريك اسيد، فينتج لك ايه؟ ينتج لك NaCl وده ملح بلس H2O اللي هي مين؟ اللي هي ووتر. اتفقنا؟ طب تاني رياكشن، عندك رياكشن ما بين سولت واسيد، زي ايه بالظبط؟ زي ما انا كده دلوقتي لما اجيب مثلا الصوديوم كلورايد، صوديوم كلورايد ايه ولا؟ زي ما انا بالظبط لما اجي اجيب الصوديوم كربونات وابدا ان انا افعله مع ال HCl. عامة مفيش حد قاعد معايا في الأوضة، أنا بكلم نفسي، بس أنا عشان حاسس إن أنا هتجنن كمان شوية، موضوع إن أنت تقف تصور قدام كاميرا وأنت بتكلم الهوا كده ده صعب، ربنا ما يوريك بقى، هو بحس إن أنا مجنون والله بسبب الموضوع ده. بص يا سيدي، فأنا زي ما قلت لك أنا عندي أول لما أجيب الصوديوم كربونات اللي هو سولت وأبدأ أفعله مع ال HCl اللي هو الأسيد، هيبدأ ينتج لك 3 حاجات، ينتج لك NaCl وكربون دايوكسيد وكمان ووتر. وخلي بالك الرياكشن ده فيه بالانس وأنتوا دايما بتنسوه، إحنا هنضطر إن إحنا نحط هنا 2 ونحط هنا 2، تمام؟ فما تنساش البالانس. طيب عندك تالت رياكشن، لو انا بدات افاعل سولت مع سولت وده اهم رياكشن فيهم بالنسبه لي، يعني بيتكرر كتير جدا. عامة الدبل سبستيتيوشن والله كله مهم يعني مش ده بس، دي 1 2 عشان ما تتلخبطوش بس، ودي 3.
قال لك دلوقتي لو انا بدات افعل ملح مع ملح تاني، يعني انا دلوقتي مثلا جبت الصوديوم كلورايد فعلته مع السيلفر نيتريت، قال لك هينتج كالتالي، ينتج حاجه اسمها صوديوم نيتريت وحاجه تانية اسمها سيلفر كلورايد. طيب بالنسبه للسيلفر كلورايد عندي كنا بنقول ان ده وايت بي بي تي، واتمنى ان انت ما تنساش حاجه زي كده، ان هو رص بلونه ابيض. جميل، يبقى انا عندي كده ال AgCl ده راس بلونه ابيض وبنعمل جنبه سهم من تحت كده، اتفقنا؟ وده كده كله السبستيتيوشن. والله الموضوع سهل، هو انا عارف ان هو محتاج حفظ كتير بس هو لذيذ والله، يعني الدنيا مش صعبه. انت حاول بس ان انت تبرمج نفسك كده على حاجات بسيطه وانت ان شاء الله الدنيا هتتلم معاك يعني. انا واثق فيك. اشطر كتكوته ولا دكتور قد الدنيا. طيب دكتور بالضاد مش بالدال عشان احنا مش لاقي حد، احنا مش دكاتره وخلاص يعني. بص يا سيدي، عندك بعد كده بقى تالت رياكشن عشان نبقى خلصنا الدرس الاول، حاجه اسمها اوكسيديشن اند ريدكشن او اللي احنا بندلعها ونسميها ريدوكس رياكشن. الريدوكس رياكشن ده قال لك احنا هنقسمها لجزئين، حاجه اسمها تراديشنال ثيوري وحاجه تانية اسمها الكترونيك ثيوري. اتفقنا؟ تعال نشوف كده، تراديشنال والكترونيك. طيب لازم ابقى فاهم انا هنا هعتمد على ايه في الشرح وهنا هعتمد على ايه. عامه بس عشان تبقى فاهم الريدوكس رياكشن بيجي يقول لك هو دي ايه بروسيسز. احنا عايزين نقول ان دول حاجات تكميليه بيكملوا بعض، يعني ما ينفعش يحصل اوكسيديشن واوكسيديشن تاني، ما ينفعش يحصل ريدكشن وريدكشن، لا لازم اوكسيديشن ومعاه ريدكشن الاثنين يحصلوا مع بعض، واحده اوكسيديشن قصادها واحده ريدكشن، ما ينفعش اتنين اوكسيديشن وما ينفعش اتنين ريدكشن. اتفقنا؟ اوكسيديشن مع ريدكشن، فاحنا بنقول عليهم ان هم concurrent ايه بروسيسز، ان هم بيحصلوا على التوالي. اتفقنا؟ طب بالنسبه للتراديشنال ثيوري بقى احنا هنا بنعتمد على ايه في التفاعلات دي؟ قال لك بنعتمد على حاجتين، بعتمد هنا على الاكسجين والهيدروجين. طب ازاي؟ قال لك والله علشان اقدر اقول عليك ان انت عملت اوكسيديشن او عملت ريدكشن لازم اقول كالتالي، عندك حل من الاثنين في الاكسيديشن، يا اما اقول ان انت عملت جين اكسجين او لوز هيدروجين، لكن في الريدكشن اقول ان انت عملت لوز اكسجين او جين ايه او جين هيدروجين، العكس، الاثنين عكس بعض. اتفقنا؟ طيب ازاي؟ قال لك بص يا سيدي على رياكشن كالتالي، لو انت جبت مثلا زي الكبر اوكسيد وفعلته مع الهيدروجين جاز، قال لك هيحصل كالتالي، قال لك ان انت طبعا الرياكشن ده بنحتاج فيه ان احنا نسخن، اوعى تنسى. قال لك هيبدا ان احنا ينتج لنا كالتالي كبر ميتال ويطلع لك كمان H2O. انا في رياكشن زي ده لازم ابدا ابص بعيني كده مره قبل السهم ومره بعد السهم، يعني انا هاخد كده الكبر اوكسيد ده مره قبل السهم واوصله كده، وابص على الهيدروجين ده مره قبل السهم واوصله باللي شبهه الناحيه التانيه، يعني الكبر وصلته بالكبر والهيدروجين بالهيدروجين، وابدا ان انا اراقب ايه اللي هيحصل. الكبر ده بص كده، مش عارف انت شايفه ولا لا، الكبر ده ماسك في ايه؟ ماسك في اكسجين، بص الكبر ده ما فيهوش اكسجين، فعندي هنا ده بيعمل، ده عمل لوز اكسجين، واحنا اتفقنا اللي بيعمل لوز اكسجين يبقى على طول هقول ان هو عمل عمليه ايه؟ ريدكشن، بالظبط كده الله يبارك لك. يبقى ده كده عمل حاجه اسمها ريدكشن. طب بص كده على الهيدروجين ده ما كانش ماسك في اكسجين، بص كده الناحيه الثانيه مسك في اكسجين على طول، واتفقنا اي حد بيمسك في اكسجين يبقى على طول عمل عمليه ايه؟ اوكسيديشن. طيب هما ليهم مصطلحات تانية، انا عندي اي حد بيعمل عمليه اوكسيديشن بقول له كده يا اللي بتساعد على عمليه الريدكشن، فاللي عمل اوكسيديشن اقول له يا اللي بتساعد على عمليه الريدكشن، فبين قوسين كده اسميه reducing agent. اتفقنا؟ لكن انا عندي اللي عمل عمليه الريدكشن اقول له يا اللي ساعدت على عمليه الاكسيديشن فسميه oxidizing agent. جدع، ربنا يحفظك يا رب. يبقى انا عندي كده اللي عمل اوكسيديشن اقول له يا اللي ساعدت على الريدكشن فسميه reducing agent،
اللي عمل ريدكشن او اللي ساعدت على الاكسيديشن فاسميه اوكسيدايزنج ايجنت. الله ينور عليك. طيب ده كده بالنسبه لي التراديشنال. الدنيا بسيطه، الدنيا سهله. تعال نكمل. عندك بقى بالنسبه للالكترونيك. في الالكترونيك انا بعتمد على حاجه اسمها يا لوز الكترونز يعمل جين الكترون. اتفقنا؟ طيب بص يا سيدي، انا عشان اوفر عليك وتبقى الدنيا بسيطه كده، لو انت كنت ميتال عادي وتحولت الايون يعني بقى عليك مثلا بوزيتيف، فانت كده عملت اوكسيديشن. لو انت كنت مثلا نون ميتال وتحولت للنيجاتيف ايون يبقى انت عملت ريدكشن. مش فاهم؟ هلا اوريك. بص كده. ماشي، تعالى الاول نكتب الشروط. يعني انا دلوقتي لو انا اوكسيديشن، ايه دول ان انا عملت اوكسيديشن؟ لو انا عملت لوز الكترون، طبعا ايه عليها شرطه، دي بنقول اختصار كلمه الكترون. طيب احنا بنديها كده اختصار بسيط علشان ما تنساهوش. اتفقنا؟ بنقول ايه او علا، أو بحب اقول عليها علا. اتفقنا؟ اكسجين لوز الكترونز. اتفقنا؟ طب بالنسبه للريدكشن، بنقول كده ريدكشن جين الكترونز. فاجي اقول عليها كده ان هي رجاء. فانت عندك علا ورجاء. علا اوكسيديشن لوز الكترونز، رجاء ريدكشن جين الكترون. اتفقنا؟ يعني انا عندي اي واحد كسب يبقى على طول عمل ريدكشن، اي واحد خسر يبقى على طول عمل اوكسيديشن. اتفقنا؟ طيب ازاي بقى؟ قال لك بص يا سيدي، لو انا جيت عملت كده مثلا 2Na بلس Cl2 طلع لك 2NaCl. احل واحده زي دي ازاي من غير بقى اللخبطه بتاعت الكتابه وجع في دماغي والهم ده كله؟ الدنيا بسيطه. انا هبدا ان انا ابص انت element ولا compound. يعني ايه element؟ يعني عنصر واقف لوحده. يعني ايه compound؟ يعني عنصرين ماسكين في بعض. يعني بص كده، ده element. طب بص ده كده، ده compound. ده هنا اتنين ماسكين في بعض. طيب انا عندي اي compound في الدنيا اقدر احط عليه بوزيتيف ونيجاتيف. الاول بوزيتيف والتاني ايه؟ نيجاتيف. طيب تعالى كده اهو. يعني انا دلوقتي عندي ادي صوديوم كلورايد، الصوديوم بوزيتيف والكلورايد ايه؟ نيجاتيف. وقلت لك زي التراديشنال بالظبط، وصل كل واحد باللي شبهه الناحيه التانيه. وابدا ان انا اثبتها لك قاعده كده. انا عندي الاكسيديشن طالما انت كنت معلكش اشاره وبقى عليك بوزيتيف يبقى عملت اوكسيديشن، ما كانش عليك اشاره وبقى عليك نيجاتيف يبقى انت عملت ريدكشن. طب بص كده، صوديوم ما كانش عليه اشاره بقى عليه بوزيتيف يبقى عمل اوكسيديشن. كلورين ما كانش عليه اشاره تحول لكلورايد نيجاتيف فتبقى ريدكشن. تمام؟ صعبه؟ يبقى انا عندي كده اللي عليه بوزيتيف او خسر الكترونز يبقى عمل اوكسيديشن، اللي عليه نيجاتيف او كسب الكترونز يبقى عمل ايه؟ يبقى عمل ريدكشن. وكده احنا خلصنا ليسون 1 والدنيا بسيطه وجميله الحمد لله. يعني بالتالي دلوقتي عدى ساعه من الفيديو على ما اظن او ساعه، حاجه بسيطه كده. ليسون 2 هنخطفه كده على طول ان شاء الله، هيبقى سهل عليك. انت كده كده شاطر مفيش حاجه تقف قدامك. يعني اتمنى كده ان انت تذاكر. وقف كده لغايه دلوقتي، انا حتى انا سبت القلم هوقفه. انت كمان وقف، خلص مذاكرتك واحفظ الاجزاء اللي عليك. كل رياكشنز اللي عندك اللي انا كتبتها على البورد دي المفروض ان هي حفظ. اتفقنا؟ وانت مش هتخذلني وهتحفظهم علشان هلبك كمان شويه كده واقول لك ميعاد الشامل. يلا روح ذاكر يا ولد، روح ذاكر يا. طيب انت اكيد بني ادم شاطر ورحت ذاكرت وحفظت الايكويشنز زي ما انا ما قلت لك وكده، فانا فخور بيك. عملتش كده هتاخد على دماغك والله، تاخد على دماغك. طيب لا براحتك، عك زي ما انت ما عايز. اللهم بلغت، انا قلت اللي عندي، اعمل اللي يريحك. طيب ليسن 2 بقى بيتكلم عن ايه؟ بص يا سيدي، ليسن 2 بيتكلم عن حاجه اسمها سبيد اوف كيميكال رياكشن. دلوقتي هنبدا نشوف ايه اللي هيأثر على سرعه التفاعل ده. اتفقنا؟ وازاي اصلا اعرف ان التفاعل حصل، حاجات كتير كده. درس لذيذ وسهل ويخلص في منت الا منت كده، فركز معايا. بص يا سيدي، نكتب هنا lesson 2. قال لك ان احنا عندنا بقى في حبه رياكشنز كده، يعني بنقول مثلا ايه، عندنا very fast reaction وعندنا relatively slow reaction
وعندك بنقول very slow reaction و too slow reaction. يعني احنا عندنا في تفاعلات بتبقى سريعة جدا، وتفاعلات يعني شبه بطيئة، وتفاعلات بطيئة بالفعل، في تفاعلات بطيئة جدا. اتفقنا؟ اللي احنا بنقول عليه تفاعل سريع زي الفايروركس أو الألعاب النارية. طب بالنسبة للريلاتيفلي سلو أو البطيئة نسبيا، احنا بنقول زي حاجة اسمها reaction between oil وكوستيك صودا. اتفقنا؟ طيب الاويل والكوستيك صودا ده بينتج لنا حاجة اسمها صوب. والكوستيك صودا دي علشان لو انت مش فاكر هي كانت صوديوم هيدروكسيد. اتفقنا؟ طيب طب بالنسبة للفيري سلو رياكشن ده زي حاجة اسمها الايرن راستنج. طب بالنسبة للتو سلو رياكشن التفاعلات البطيئة جدا زي حاجة اسمها الفيترول فورميشن، تكوين البترول. جميل. الحاجات دي بقى بتحصل في قد ايه؟ يعني انت عندك مثلا الايرن راستنج ده بيحصل في مانثز، بياخد شهور علشان يحصل. على عكس مثلا البترول فورميشن بياخد وقت مش كبير، يعني حوالي مليون سنة أو 2 مليون مثلا. اتفقنا؟ طيب ايه تاني؟ قال لك بص يا سيدي، احنا عندنا السبيد بتاعت الرياكشن او الكونسنتريشن بتاع الرياكشن بنقدر ان احنا نوصفه كالتالي، ان احنا نعمل جراف جميل كده، وقال لك ان احنا بنقدر نعبر عنه بطريقتين، او مش بطريقتين، يعني بنعبر عنه بكلمتين، حاجه اسمها concentration وحاجه تانية اسمها time. طيب احنا هنستخدم الكونسنتريشن والتايم علشان نوصف حاجتين. انا لو جيت بصيت كده هلاقي ان انا عندي في سهم دايما بيطلع لفوق كده، في سهم دايما بينزل لتحت كده. اتفقنا؟ وهتلاقي في سهم جايب للعرض كده. اتفقنا؟ كل واحد من دول بيعبر لي عن حاجه. طيب ازاي؟ لو انا جيت بصيت هلاقي ان في سهم منهم بيبدا من عند الاوريجن بوينت، من عند الزيرو. اللي بيبدا من عند الزيرو ده طبعا ده مين؟ ده دايما البرودكت. طيب لو انا جيت بصيت بقى في واحد بيبدا برقم وبينتهي عند الزيرو. طيب اللي بيبدا برقم وينتهي عند الزيرو ده مين؟ ده الرياكتنت. طب بص، واحد تاني ما بيتغيرش، بيفضل زي ما هو ستريت لاين طول التفاعل، ده مين؟ ده حاجه اسمها كاتاليست. وهفكرك بيه كمان شويه، بس هي حكمت يعني المعلومه دلوقتي فقلت اقولها لك كلها مره واحده. يعني انا عندي اللي بيبدا بالزيرو ده البرودكت، اللي بيبدا برقم ده الرياكتنت، واللي ما بيتغيرش طول التفاعل هو مين؟ هو الكاتاليست. اتفقنا؟ طيب انا لو جيت سالتك بقى انا عايز اعرف الميجرنج يونت اوف كونسنتريشن. الميجرنج يونت بتاعت الكونسنتريشن بنقول كالتالي ان هي مول بير لتر. اتفقنا؟ طيب المول بير لتر ده دي اليونت او الوحده اللي احنا بنكتبها جنب التركيز بتاع العناصر في التفاعل ده. اتفقنا؟ ان شاء الله تعرف بقى في اولى ثانوي الكلام ده، بس كل اللي عايزك تعرفه ان الكونسنتريشن الميجرنج يونت بتاعته مول بير لتر. اتفقنا؟ طب انا عايز رياكشن ونبدا نعوضه في جراف زي ده. عندك رياكشن في المنهج زي مثلا لو جبنا حاجه اسمها نيتروجين بنتا اوكسيد Na2O5، قال لك هيطلع لك حاجه اسمها نيتروجين اوكسيد، نيتروجين دايوكسيد ولا ايه، واكسجين جاز، حط هنا 4. جميل. جميل. عايز اعوض ده بقى في جراف زي ده. بص يا سيدي، هو يجيب لك الجراف زي كده، يقول لك هنا concentration وهنا التايم. اتفقنا؟ طيب concentration وتايم، ويقول لك كده ده انت عندك في حاجه بادئه او حاجتين بادئين من عند الزيرو كده، وحاجه بادئه برقم وختمت عند الزيرو. عايز اعرف مين دول في الرياكشن. طيب بسم الله الرحمن الرحيم، عشان ابقى شاطر كده لازم قبل ما اعمل اي حاجه ابدا احدد في الرياكشن مين الرياكتنت ومين البرودكت. يعني انا لو جيت بصيت ده قبل السهم، اي حاجه قبل السهم فسميها ايه؟ رياكتنت. اي حاجه بعد السهم فسميها ايه؟ برودكت. انت كده عندك كام رياكتنت؟ واحد. عندك كام برودكت؟ عندك اتنين، النيتروجين دايوكسيد والاكسجين جاز. اتفقنا؟ طب انا عايز اعرف، بص لو جيت بصيت في فعلا اتنين اهو من عند الزيرو، واحد كبير وواحد صغير. مين الكبير ومين الصغير؟
قال لك بص عشان تقدر تحدد بص على الرقم اللي مكتوب على الجنب ده، هنا مكتوب كام 4، هنا مكتوب كام 1 بس ما بيتكتبش صح كده. مين اكبر ال4 ولا ال1؟ طبعا ال4. فانت هتكتبها فوق كده، تكتب هنا 4NO2. طب هنا اكتب الO2. جميل. يبقى انا كده خلصت البرودكت. ناقص واحد بس اللي هو رياكتنت. الرياكتنت طبعا انا عارف ان هو بيبدا منين، بيبدا برقم كده. فطبعا الرياكتنت بدا برقم وخلص بزيرو، فده 2N2O5. اتفقنا؟ طيب عندك بقى معلومه مهمه كده هنعملها هنا، نعمل جدول بسيط كده. بص يا سيدي انا هكتب هنا رياكتنت، واكتب هنا برودكت، وهنا ستارت، وهنا اند. يجي يسألك كده انا عايز اعرف الكونسنتريشن بتاع الرياكتنت في بداية التفاعل. الرياكتنت بدأ برقم، اتفقنا؟ انا دلوقتي لو جبت الرياكتنت ده زي ما قلت لك، مثلا الرياكشن اللي احنا كنا بنقوله من شويه الاويل مع الكوستيك صودا، انا معايا الزيت ومعايا الصوديوم هيدروكسيد، انا لسه ما حطيتهمش هما الاثنين على بعض، يبقى الكميه بتاعتهم كامله، التركيز بتاعهم 100% لسه. فانا عندي في بدايه اي تفاعل في الدنيا بلاقي الرياكتنت الكونسنتريشن بتاعه كام 100%. طب بالنسبه في نهايه التفاعل انا هبدا احط دلوقتي الاويل على الكوستيك صودا، هيبدا الاثنين دول يتفاعلوا مع بعض عشان ينتجوا لي حاجه جديده اللي هي مين؟ الصابون صح كده. طيب انا عندي الصابون ده هيبدا في الاول مش هيبقى موجود. طب اول لما الاثنين يبداوا يلمسوا بعض يبدا يتكون حبه صابون، لمسوا بعض اكتر يكونوا صابون اكتر، وهكذا، ويفضل يزيد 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 لغايه لما الكونسنتريشن بتاع الصابون يوصل لكام؟ يوصل ل 100%. يعني انا عندي اي برودكت في الدنيا بيبدا بكام؟ بزيرو وبينتهي بكام؟ ب 100%. لكن الرياكتنت طبعا بينتهي بكونسنتريشن زيرو. فالجدول ده مهم جدا بالنسبه لي. يجي يسالك at the start of the reaction concentration of reactant كام؟ هتقول لي 100%. طب في اخره هتقول لي والله زيرو. طب بالنسبه للبرودكت، البرودكت بيبدا بزيرو وبينتهي بكام؟ ب 100%. اتفقنا؟ ايه اتفقنا؟ لو عايز تاخد سكرين شوت طبعا. خلصت؟ ماشي. يلا نكمل. طيب بعد كده يقول لك دلوقتي how to determine the speed of chemical reaction. ازاي تعرف سرعة التفاعل؟ قال لك بص والله انا اقدر اعرف سرعة التفاعل عن طريق حاجة من الاتنين دول، يا اما عن طريق ان يحصل ديسابير اوف رياكتنت اللي قبل السهم يختفي، يا اما عن طريق مين اللي يظهر؟ يا اما عن طريق ان هو يحصل ابير لمين؟ ابير للبرودكت. يبقى انا عندي كده ازاي اعرف سرعة التفاعل؟ هتقولي والله عن طريق ان يحصل ديسابير للرياكتنت او يحصل ابير لمين؟ للبرودكت. اتفقنا؟ طب عايز رياكشن نشرح عليه. قال لك بص يا سيدي انت عندك دلوقتي مثلا لما تجيب الكبر سلفيت تبدأ تفاعله مع الصوديوم هيدروكسيد، قال لك هينتج لك حاجة اسمها صوديوم سلفيت، حاجة تانية اسمها كبر هيدروكسيد. اتفقنا؟ نحط هنا 2 عشان البالانس. بص يا سيدي عايز اعرف بقى التفاعل ده اقدر اقيس سرعته ازاي؟ قال لك عن طريق ان يختفي ده، او عن طريق ان مين ايه؟ ان ده يظهر. يا اما الرياكتنت ده يختفي يا اما البرودكت ده يظهر. طب اعرف منين؟ قال لك والله ده لونه ازرق. قال لك سبحانه. طب ده لونه ايه؟ قال لك برضه ازرق. قلت له يا جدع انت تهزر معايا؟ تعرفني عشان تهزر معايا؟ يعني انا حاجه زرقاء هتختفي علشان يظهر لي حاجه تانية زرقاء؟ طب انا عارف منين التفاعل حصل اصلا؟ قال لك بص انت متسرع، بني ادم عصبي غلط لصحتك. هنعمل ايه طيب؟ قال لك بص يا سيدي واحده واحده. قال لك انت عندك الكبر سلفيت ده شكل التيوب عامل كده، بص شايف التيوب كلها لونها ازرق. قال لك الكبر سلفيت ده كله عباره عن ايه؟ عباره عن سوليوشن. اتفقنا؟ فاحنا بنقول هنا ده بلو سوليوشن. اتفقنا؟ طب بالنسبه للكبر هيدروكسيد قال لك لا الوضع هنا مختلف شويه. قال لك ده انت هيبدا
البلو سوليوشن ده كله يختفي، ولا هتبدا تلاقي فيه نقط زرقاء كده موجوده جوه التيوب بتاعتك. اتفقنا؟ طيب فاحنا بنقول على ده ان هو بلو بي في تي، ده راسب لونه ايه؟ لونه ازرق. اتفقنا؟ بس كده. فانا دلوقتي اقدر اقيس سرعه التفاعل ده منين؟ عن طريق ان البلو سوليوشن يختفي، ومين اللي يظهر؟ البلو بي في تي. تمام؟ طيب عندك بعد كده، ماشي، لما اجي اسالك ايه هي الفاكتورز affecting speed of chemical reaction، ايه هي العوامل اللي بتأثر على سرعة التفاعل؟ قال لك والله سرعة التفاعل، انا حاسس السلك كده هيكعبلني والله في مرة. قال لك سرعة التفاعل بتتأثر بأربع حاجات. ايه هما بقى الأربع حاجات؟ قال لك أول حاجة اسمها nature of reactant، تاني حاجة اسمها concentration of reactant، تالت حاجة temperature، ورابع حاجة اسمها catalyst. يبقى أنا عندي كده إيه هي العوامل اللي بتأثر على سرعة التفاعل؟ والله أربعة. أول حاجة nature of reactant، طبيعة المتفاعل، concentration of reactant، temperature، وكمان الكاتاليست. طبيعة المتفاعل، التركيز أو الكمية بتاعة المتفاعل، درجة الحرارة، والكاتاليست اللي هي العوامل الإيه؟ العوامل المصعبة. طيب أنا مش فاهم الحاجات دي لو إحنا بدأنا إن إحنا نغيرها، نزودها، نقللها كده، ده بيأثر على سرعة التفاعل، بتخليه يا إما سريع يا إما إيه؟ يا إما بطيء. الله ينور عليك. طيب انا عايز اعرف ازاي. بص انا هحاول ان انا اختصرها لك هنا في ورق، بحيث ان انت تجمع. تمام؟ بس نصغر الخطوط شويه عشان نعرف ايه، عشان نعرف نكتب براحتنا. طيب نكتب هنا فاكتورز كده. والله العظيم الهي يطمر فيه، اقسم بالله عاملين زي القطط بتاكلوا وتنكروا. والله مع احترامي للقطط كمان، والله يا رب يكون عندكم دم وتذاكروا. طيب احنا عندنا الفاكتورز هم اربعه. حاجه اسمها الناتشر اللي هي طبيعه المتفاعل، حاجة اسمها concentration، حاجة اسمها temperature، وحاجة رابعة اسمها catalyst. يبقى أنا عندي كده الفاكتورز اللي هتأثر على سرعة التفاعل هم أربعة: الناتشر اوف reactant، concentration، temperature، وكمان وكاتاليست. تعال نمشي واحدة واحدة. دلوقتي أنا عندي الناتشر اوف reactant دي بتتقسم لجزئين كده. أول حاجة اسمها type of bond، تاني حاجة اسمها surface area. يبقى انا عندي كده الناتشر اوف رياكتنت بقسمها لحاجتين: تايب اوف بوند، وحاجه كمان اسمها السيرفيس اريا. طب بالنسبه للتايب اوف بوند، قال لك والله ده بتتقسم جزئين: حاجه اسمها ايونيك، وحاجه تانية اسمها كوفالنت. طيب عايز اعرف مين سريع ومين بطيء. قال لك الايونيك دايما سريع، لكن انت عندك الكوفالنت دايما ايه؟ بطيء. اتفقنا؟ طب انا عايز اعرف الايونيك سريع ليه. قال لك والله علشان ده بيحصل ما بين حاجه اسمها ايونز، لكن انت عندك الكوفالنت بطيء، بيحصل ما بين ايه؟ ما بين موليكيولز، عشان كده هو بطيء. طب زي رياكشن، استنى، رياكشنز عايزين نديها لون، رياكشنز دايما نديها لون اسود. زي رياكشن هنا بتاع الجزئيه دي، اتكرر معانا قبل كده بس يعني هيتكرر تاني اهو. قال لك لو انت جبت مثلا الصوديوم كلورايد، فعلته مع الاي جي سي ال، مع الاي جي ان او 3 سوري، هيطلع لك ان اي ان او 3 بلس اي جي سي ال. قال لك مثلا الرياكشن ده سريع ولا بطيء؟ قال لك والله مش انت هتقدر تحط بوزيتيف ونيجاتيف، بوزيتيف ونيجاتيف، بوزيتيف ونيجاتيف، بوزيتيف ونيجاتيف، صح كده؟ يبقى ده على طول ايونيك رياكشن. يبقى انا تاني لو انا قدرت احط بوزيتيف ونيجاتيف يبقى ده على طول ايونيك، يبقى على طول ده ايه؟ ده فاست رياكشن.
تفاعل ايه؟ تفاعل سريع. اجي اسالك جيف ريزون، هو ليه الرياكشن ما بين الصوديوم كلورايد والسيلفر نيتريت سريع؟ هتقول لي والله علشان ده نوع ايه؟ ده نوع ايونيك رياكشن. اتفقنا؟ طيب بالنسبه للسيرفيس اريا بقى، السيرفيس اريا هتلاحظ دايما في عندك مصطلحين هنا، يا اما تلاقي كلمه مثلا باودر، تلاقي كلمه فيلينج، اي حاجه بمعنى بودره او براده كده. ممكن تلاقي الناحيه التانيه بقى كلمه كيوب او بيس. هيفرق في ايه؟ قال لك انت لو عندك مكتوب كده جنب الاليمنت بتاعك هو باودر او فيلينج، يبقى على طول الرياكشن هيبقى فاست. لو هو مكتوب كيوب او بيس هتلاقي الرياكشن ده هيبقى طبعا ايه؟ سلو. وعايز مثال، قال لك بص يا سيدي عندك رياكشن مخصوص بتاع الحته دي زي مين؟ قال لك لو جبت الايرون مثلا فعلته مع الاتش سي ال هينتج لك حاجه اسمها فيرس كلورايد FeCl2 ويطلع لك هيدروجين جاز. ثانيه اكتبها لك عشان كلمه مهمه وما تلخبطكش. يبقى FeCl2 ده اسمه فيرس كلورايد. اتفقنا؟ يبقى انا كده لو جيت لقيت جنب كلمه ايرون دي، بس انا اعمل لك عليها حوالي ضرري، لو لقيت جنبها باودر او فيلينج يعني حديد بودره او احنا بنقول عليه براده بمعنى صح، يبقى الرياكشن ده هيبقى سريع. طب لو لقيت جنبه سلو او سوري كيوب او بيس، يبقى طبعا الرياكشن ده هيبقى ايه؟ هيبقى سلو. طب بالنسبه للكونسنتريشن قال لك والله ده بص انا عندي الكونسنتريشن لو زاد هيحصل كالتالي، هيحصل حاجه اسمها كوليجن between molecules. يعني ايه الكلام ده؟ تعالى نتخيل الموقف ده. معنى كلمة concentration يعني عدد الموليكيولز او الاتومز، اتفقنا، في الرياكشن. اتفقنا؟ طيب مش متخيل دلوقتي انا لو نزلتك مثلا الساعة 4 الفجر، تمام؟ الساعة 4 الفجر ده يعني مفيش نفر في الشارع، هل في حد هيخبط فيك؟ تقول لي لا طبعا. طب اقول لك ليه؟ هتقول لي والله علشان عدد الناس في الشارع قليل جدا. لكن لو انا خدتك بقى كده مثلا وديتك مثلا موقف الاتوبيس عندنا، تمام، الساعة مثلا 7 المغرب، ده هناك عندنا ده فيلم رعب، دخلك شارع الاسم واسيبك واجري، والله رعب، قمة الرعب اللي في الدنيا. تمام، هتقول لي والله ده في بتاع 10 15 الف بني ادم في الشارع ده، يبقى انت طبعا تخبط في حد، نسبة انك تخبط في حد ده حاجة كبيرة جدا. نفس الكلام، انا اول لما ازود الكونسنتريشن هلاقي على طول ان الايه، ان نسبة الكوليجين او التصادم اللي ما بين الموليكيولز هيحصل لها ايه؟ هتزيد. اتفقنا؟ طيب فانا عندي كل ما الموليكيولز تبدا تخبط في بعض اكتر هلاقي ان السبيد اوف رياكشن بدا يحصل له ايه؟ بدا يزيد هو كمان. طب هل في رياكشن هنا المفروض انا احفظه؟ اه، بص يا سيدي سم الله. قال لك دلوقتي انت لو جبت الام جي فعلته مع الاتش سي ال طلع لك MgCl2 وهيدروجين جاز. اتفقنا؟ طيب هل انا هنا ممكن يجي يلخبطني ما بين كلمتين؟ قال لك اه، في هنا دلاله اصلا على الجزء ده. لو انا جيت قلت لك مثلا كلمه diluted او concentrated، لو انت لقيت كلمة diluted جنب الاسيد يبقى على طول الرياكشن ده هيبقى slow. لو لقيت كلمة concentrated جنب الاسيد يبقى على طول الرياكشن ده هيبقى ايه؟ هيبقى fast. اتفقنا؟ طيب جميل قوي. طيب بالنسبة للتمبريتشر بقى، تعالى خليك تتخيل موقف كده. دلوقتي مش احنا مثلا لما تيجي تعمل مثلا حاجة من المحرمات وتقرر ان انت تعمل اندومي في بيتكو مثلا، دلوقتي انت بتجيب الحلة وتحط فيها ميه تغلي، صح كده؟ او انت مثلا تعملها في الكتل ايا كان، يعني المهم ان في ميه بتغلي في الموضوع. عشان انت عندك كل ما الميه تبدا تسخن ودرجه حرارتها تزيد بتلاقي ان الحركه بتاعه الميه بتزيد، صح كده؟ كل ما حركه الميه تزيد ده معناه ان ممكن يحصل كولاجين او يبدا يحصل تصادم ما بين الموليكيولز. فاحنا اتفقنا طالما في كولاجين كتير يبقى سرعه التفاعل هي كمان هتبقى ايه؟ هتبقى كبير. فاحنا هنا برضو نفس الكلام، هنقول والله لما التمبريتشر زادت اللي حصل كالتالي، الكولاجين زاد. وعندك لما الكولاجين زاد اتفقنا ان السبيد اوف كيميكال رياكشن هي كمان حصل لها ايه؟ هتزيد. عندي هنا في كلمتين اعرف منهم، لو انا لقيت كلمة هوت جنب الرياكشن او كلمة كولد. لو انا لقيت هوت يبقى على طول الرياكشن ده هيبقى فاست. لو لقيت كلمة كولد يبقى على طول الرياكشن ده هيبقى ايه؟ هيبقى سلو. اتفقنا؟ طب بالنسبة للكاتاليست بقى، الكاتاليست ده احنا اتفقنا ان هو عامل مساعد. العامل المساعد ده بيخش
يسرع لي الدنيا او يبطئها ويخرج زي ما دخل، ولا بيغير في اي حاجه، ما بيجيش جنب البرودكت، ملوش علاقه بيه اصلا. اتفقنا؟ طيب بالنسبه للكاتاليست بقى، هو في منه نوعين. عندي بوزيتيف كاتاليست وعندي حاجه تانية اسمها نيجاتيف كاتاليست. اتفقنا؟ البوزيتيف كاتاليست احنا بنقول ان هو بيعمل سبيد اب. يعني ايه سبيد اب؟ بيسرع التفاعل. طب بالنسبه للنيجاتيف كاتاليست بنقول ان هو بيعمل سلو داون، بيبطئ التفاعل. يبقى انا عندي البوزيتيف بيسرع، لكن النيجاتيف بيعمل ايه؟ بيبطئ. جميل جميل. طيب انا عايز اعرف بقى، طب بالنسبه للبروبرتيز بتاعت الكاتاليست عامله ازاي؟ والجزء ده مهم الله يسترك، وممكن في الكتاب اصلا انت ما تعرفش تذاكره لوحدك، ممكن تذاكره بالطريقه دي هتبقى لذيذه بالنسبه لك. البروبرتيز بتاعت الكاتاليست كالتالي. قال لك اول حاجه ان هو بيعمل ديكريز للايه؟ بيقلل الانرجي بتاعت الرياكشن. تاني حاجه بيقلل الوقت بتاع الرياكشن. تالت حاجه بيعمل increase the speed، بيزود سرعه التفاعل. رابع حاجه الماس بتاع الكاتاليست دايما بيبقى ايه؟ بيبقى constant. خامس حاجه بنقول ان هو بيعمل combine with reactant، بيمسك في الرياكتنت وملوش دعوه بالايه؟ بالبرودكت. دي هي البروبرتيز بتاعت الكاتاليست، في جمل كده بسيطه علشان ما ايه، ما تصعبش الدنيا عليك. طب بالنسبه للكاتاليست ده، هل هو ليه رياكشن؟ قال لك اه. قال لك كالتالي. قال لك لو انت جبت حاجه اسمها هيدروجين بيروكسيد. الهيدروجين بيروكسيد ده اللي احنا بنسميه ميه الاكسجين، وقال لك انت هتبدا تضيف عليها الكاتاليست، فتبدا تتحول لك لحاجتين، لميه واكسجين. طيب انا عايز اخلي التفاعل ده سريع، اضيف عليه ايه؟ قال لك هتضيف عليه كاتاليست. الكاتاليست ده اسمه ايه؟ MnO2. طب ال MnO2 ده اختصار لايه؟ لحاجه اسمها منجنيز دايوكسيد. والله يسترك المنجنيز غير المغنيسيوم، ما تدخلش الدنيا في بعض. يبقى انا عندي كده علشان اسرع التفاعل بتاع الهيدروجين بيروكسيد هستخدم كاتاليست اسمه منجنيز دايوكسيد، صح كده؟ وخلي بالك المنجنيز دايوكسيد ده نوعه ايه؟ ده نوعه والله يا مستر بوزيتيف كاتاليست. طب انا لو نفترض دلوقتي، بس والله مش هفترض حاجه، ده انا خلصت والله. تسلم ايدي، تحفه زي القمر والله. اهو خلصت لك الفاكتورز كلها في ورقه زي ما قلت لك. استنى كده شوفها في السبوره في الكاميرا ولا ايه؟ والله زي القمر، تسلم ايدي والله تحفه. قول ما شاء الله يا قول ما شاء الله، والله جميله. طيب تعالى نكمل. عندك بعد كده قال لك جوه جسم الكائنات الحيه في حاجه زي الكاتاليست بالظبط، حاجه اسمها انزيم او الانزيمات. احنا عندنا الانزيمز دي بتشتغل ازاي؟ بص يا سيدي، ادي كلمه انزيم. قال لك الانزيم زيه زي الكاتاليست بالظبط. اتفقنا؟ ده وظيفته ان هو يعمل انكريز ذا سبيد اوف biological reactions، بيزود سرعه التفاعل بتاع التفاعلات الحيويه اللي موجوده جوه الجسم. ده اللي بيساعدنا بقى على ان احنا نتنفس، ويساعدنا على ان احنا نهضم، وعلى ان احنا نعمل اي تفاعل حيوي موجود جوه جسمنا. اتفقنا؟ يبقى الانزيم هو الكاتاليست، بس الفرق ان الانزيم ده بيتنتج جوه جسم الكائنات الحيه زينا احنا كده، لكن الكاتاليست دي ماده كيميائيه احنا بنستخدمها ايه؟ في التفاعلات. طب الانزيم ده زي مين؟ قال لك دلوقتي انت لو جبت بيكر كده والبيكر ده كان جواه كده سوليوشن اسمه هيدروجين بيروكسيد، فاكره ميه الاكسجين اللي كنا لسه بنتكلم عليه من شويه؟ قال لك هنجيب ميه الاكسجين دي وهنبدا ننزل جواه كده شريحه. الشريحه دي شريحه ايه؟ قال لك احنا هنقول ان دي شريحه سويت بوتيتو، بطاطا. قال لك شريحه البطاطا دي هتبدا ان هي تسرع التفاعل. طب اشمعنى؟ قال لك علشان جواها انزيم اسمه اوكسيديز انزيم. طيب الاكسيديز انزيم ده وظيفته ايه؟ قال لك والله ده زيه بالظبط زي البوزيتيف كاتاليست، بيسرع التفاعل. يعني هيخلي الهيدروجين بيروكسيد يتكسر بسرعه ويطلع لك ووتر وايه تاني؟ واكسجين. جميل؟ والله جميل وزي الفل. طيب ايه تاني بقى؟ قال لك بص يا سيدي، عندك هنا بقى 10 لايف ابلكيشنز كده، وهنجزهم سريع سريع كده والدنيا هتمشي ان شاء الله. بص يا سيدي، عندك بعد كده قال لك مثلا عندنا حاجه اسمها صوديوم بيكربونات.
عايز اعرف الصوديوم بيكربونات ده احنا ممكن نستخدمه في ايه وايه هي الفورميلا بتاعته. الصوديوم بيكربونات بيتكتب كده NaHCO3. اتفقنا؟ طيب الصوديوم بيكربونات ده وظيفته كالتالي. قال لك ان هو مثلا بنستخدمه اول حاجه علشان يعمل remove dust odor. بمعنى شفت كده واحنا بنكنس مش بيبقى فيه ريحه تراب في الجو؟ الصوديوم بيكربونات لما احنا بنحطه جوه المكنسه بتاعتنا، اتفقنا، بيبدا ان هو يمتص ريحه التراب دي وما بيخليهاش موجوده في الجو. تاني حاجه قال لك الصوديوم بيكربونات ده احنا بنستخدمه علشان يضيع حاجه اسمها الباد odor، يضيع الريحه الوحشه. طب تالت حاجه قال لك احنا ممكن نستخدمه علشان نعمل حاجه اسمها polishing metals. يعني ايه الكلام ده؟ قال لك ان انا ممكن استخدمه علشان المع المعادن. طب ده بيحصل ازاي؟ قال لك هتجيب فوطه، الفوطه دي تحط عليها ميه، اتفقنا؟ طيب الفوطه اللي تحط عليها ميه دي هتبدا تمسح كويس المعدن بتاعك او مثلا الخواتم الفضه، اتفقنا؟ قال لك بعد كده تبدا تحطها في الصوديوم بيكربونات بتاعنا، بعد كده هيخلي ان هو شكلها شايني وكانها جديده وحاجه حلوه كده، اتفقنا؟ طب رابع حاجه قال لك كمان ان احنا بنستخدمه علشان نعمل get rid of ants، عشان نتخلص من ايه؟ نتخلص من النمل. جميل جميل جدا. طيب عندنا بعد كده اخر حاجه اسمها catalytic converter. طيب ايه هي الكاتاليتيك كونفرتر؟ الكاتاليتيك كونفرتر ده بيبقى جهاز كده موجود جوه العربيات. يعني انا بص نعتبر ان هو ده الجهاز عشان انا سيء في الرسم بصراحه. الجهاز ده وظيفته كالتالي، ان هو هيدخل جواه حاجه اسمها الهارمفul gases، يدخل جواه كل الغازات الضاره اللي بتخرج في الجو، بس هو طبعا ده مش هيخرجها في الجو، ويبدا يمتص هو الغازات الوحشه دي ويبدا يطلع لك كلين اير، هواء نقي. طب الجهاز ده بيتكون من ايه علشان يعمل لنا كده؟ قال لك بيتكون من حاجتين، حاجه اسمها سيراميك سيلز، والسيراميك سيلز دي خلي بالك علشان هي عندها البي هايف شيب، بتاخد نفس شكل خلية النحل. خلية النحل بيبقى عندها شكل سداسي كده، فالسيراميك سيلز اللي موجودة جوه الكاتاليتيك كونفرتر بنفس الشكل السداسي ده، اتفقنا؟ تاني حاجة قال لك هي جواها حاجة اسمها كاتاليتيك ميتالز. طب الكاتاليتيك ميتالز دي زي مين؟ قال لك والله زي حبة معادن كده، زي حاجة اسمها إيريديوم، وحاجة اسمها بلاديوم، وحاجة اسمها بلاتينيوم، اتفقنا؟ يبقى أنا عندي ايه الكاتاليتيك كونفرتر فيها حاجتين، سيراميك سيلز والكاتاليتيك ميتالز، وبس كده. ده كده حرفيا يونت 2، يونت 1 سوري، يا رب عقبال يونت 2 كمان. احنا كده خلصنا الحمد لله الحمد لله الحمد لله. كده احنا نقول done ايه؟ done يونت 1 مع ألف سلامة. فأنا كل اللي عليك بقى إن أنت كالتالي إن أنت تبدأ تذاكر بس وتجمع معلوماتك. يعني أنا والله بسطت لك الدنيا على قد ما أقدر، يعني أنا ما أظنش إن إحنا دخلنا في ساعتين حتى، أنا ما أظن الموضوع لغاية دلوقتي ساعة ونص على ما أظن. فأتمنى أنت تذاكر، وأنا والله بحاول أساعدك على قد ما أقدر، وأنا دايما موجود والله في ظهرك وموجود علشان أساعدك، وده أصلا وظيفتي. والله أتمنى إن أنا أسيب لك أثر طيب في يوم من الأيام، وإن أنت تفتكرني كده بس، تقول الله يمسيه بالخير الراجل الطيب ده كان بيحاول يساعدني. بس ده كل اللي أنا عايزه، وهو ده مبتغاي أصلا من إن أنا أعمل لك فيديو زي ده أو حاجة زي كده. فأتمنى إن أنت ما تضيعنيش حلم، انت تفتكرني في يوم من الايام وتدعي لي قصاد حاجه زي كده بس. وكل اللي انا اتمناه ان انا اشوفك في يوم من الايام في مكان كويس جدا، محقق حلمك، دكتور، مهندس، ايا كان بقى. بس انا شايفك من دلوقتي وفخور بيك، وعارفك قد ايه والله انت بتجتهد. كون ان انت وصلت اصلا للحظه زي دي فانت فعلا مجتهد، وانا فخور بيك لابعد مدى انت ممكن تتخيل. اتمنى ان انت تفضل بنفس الهمه ونفس المجهود، اتفقنا؟ طبعا احنا عارفين ان العبرة بالخواتيم، واتمنى ان انت تختمها صح، اتفقنا؟ طبعا هو ناقص فترة مش كبيرة خلاص على الامتحانات، احنا هنبدأ نعد الحصص، ف ربنا ما بيضيعش مجهود حد، فانت اسعى وربنا هيكرمك. ده كل اللي انا اعرفه. اتمنى ان انت تكون استفدت يا رب.
السلام عليكم.